إنلمادن تسناويين دي غرمان تغيوانتن وقفو فغن داك السنجاقات مزيغن داك يوث نتكليتاس نكي تمقران سي قندوزا الميض مراحل تغيوانتن وقفو فغد لا سوثورن داك نتوثلايت نتمازيغ تين راه يلي ناسا غازكا إمي غي مازالن نسقامو أبارلمون غتزايري غوين هذا تيليفا غناوف تونصيف وغادا تغران أوك الولايات تمور الزلف لوان الزلف لاكومت ذاك نيا تزرا مقلا غاساكيا نفقد ادنا رايو استغري ادنيني ذاك نيا ما ولاش تمازيغ ولاش اكني تيدينا دال والناس خمسه ثيكال سمع سرفتيه ذا شو ذا انا وندنينيا ذايني نزرها ذايني نزرها ثمورث الجزائر ثيكلتا تمازيغ ثيكلتا تسكاس نكون يا ذي مازيغ نكن من لالجيري لالجيريين يا مازيغ مي ذا شو نكون يا لا مازيغيتي ستي غروند فامي فانزيك القبايل فانزيك مزافيين يشاويين ترقيين ذاك نكون غادي نفقد نروفونديكي لداروانا نتوحقار سي زيك ما شاغلين 128 المزيان وزلني ذا من انسان في الجالات مازيغ تاع غينيا يفقد دا المولود اني ناس لا كونفيرونس 1979 بلاد فرحات بلاد الناس امنونا مازال يتكمل محمد ظهر ماسينو هارون داكي تفريث ما مازال تمازيغ اختي ساكنه راه منو مازال يتكمل حفاش ونحبس راه الزوفلون هذه تزوره نشكرتي لي زرين كورايا تي في ديو سنه ساكيا ايوا كنا ذوالين شغل كاع لو كوليكتيف دي ليسيان اجراو نين المذن نتسناوين نوقفوا تصرح فاسي سونا طاس الساكيا ميد نساول ارتيكلي كاع نساول ارتيكلي ثمره ديث ديوث انتيكلي غادي لينستيو مارش باسيفيك انداون ودنوسي ورا الشوال نكون سي زين وقفوا نبغى ندوكل الساقيا ثلاث نتمازيغ ماشي تيشي على تشيتفكن الساقيا ثلاثنا امي زايرين الكليه الساقيا الجزائر تمورتي مازيغن اماكن يهضروا روميا ثرومي ثينس دي ثمورتيس اماكن يهضروا عرف دي ثمورتيس تعرف ولا نكون دي مازيغن دي ثمورتنا كنهضر تي مازيغتنا الساقينيا يمد نساول روينا ثاقيا ايوا كنا دنيليا الساقيا ثلاث تمازيغ ودلي ورا غير فاس نون ايوا كنا تستعفسم الساقيا نسوال دارت دوكلي نسوال ديوكن دوكلني غالنا اكني لا يون يليا ذا مزافيا ذا مازيغ المهم ذا قبايلي ذا ترقيا نكوني نسترحى فيس الساقيا ندوكلث ثمازيغ تاتيلي توثلاث تونصيفت هاتيلي توثلاث تونصيفت هاتيلي توثلاث تونصيفت الساقيا اديرا ثغريا هي ان المذن كسوا الكوليكتيف دي سيتويان داك بو نغي لي زاك بوسيا مره لكن الساقيا ندوكل ادنيليا ذا الجهد اكن سوالي مذيغن ثمنات قفو ولا ما الساقيا نفقد ايوا كنا دنيني ارتيكليا كيا ايوا كنا دنيني ثمازيغ ثلاثنا ذي غني لا قد نمكتي ذاك كان اقفو ما الا يروح سي ان بول ايكونوميك يروحن الساقيا ما تحقر ما قفو ذي ثما ثلاث اسوي حقرم ذي ثما ليكونوميا الساقيا نكون غاديين المذن نسوالد رويني لان ذا مراديا ايني دي كلام باسيفيك تنميرت نون تنميرت ما ولاش تمازيغ ولاش ديني تنميرت تنقرانت ان المذن السنويين لي زيلاف لي سيان تمنات قفو دي اورغانيزين تيكليا كيا هاتيلي تيكلي كيساغ تيكلي نتليليا تيكلي تمازيغ تيكلي تقبايليت ذا غير كانت دينيا لكن سوسلايت متسعره اوانيك وتزمير تيلي تنصيفت ذاغن الى قنزر ذاك السوسلايت ثمازيغت ماشي كانت سوسلايت لو معنى مزمر دني تواشولت ذيك الشيء تفغن وطاس تواشولين وطاس كخامن اما ذا خما قبايلي اما ذا خما نزافيا اما ذا خما ترقيا غافايا كينيكات نكسيا كينيا سقفو ادكي راه تيغريا هاتشي اللي تيغرين تكمات يغرفان نظن دمالان يغرفان اما ذي مزافيين اما ذي ريفيين ايوا كيكات الدنيا نسيون ووال لكن منفني وريخا من نغسي منا ولاش منها راه غيفنون منفني وريخا من نغسي منا زاونا اختي في النار الجزائر المذنى وقدي غرمان سوتورو لكن ماشي داين يعرن الطلب نيمي غتوثلايت يمات كان يبغان المبن من تاتم تثلايين كل نظام ام تعرفنا في فرنسيس ولا ذا سلويا ماينوت نتغيوان تنوقفو ماس مولود صالحي يفغد دي تيكلياكيا امن تسا مي غرمان كياسن دا سالي إمي غدوين ولا نتا يبغى ثلاث نتيمات أتساغم كان يسدي تمور الزول مرة أكوي لي ساقين دير زان الساقينين
et la coordination des lycéens Goukvon, de la commune d'Oukvon et des Gain Tekniens Guinéens. Nous connaissons pour la bonne organisation parce que ça s'est passé dans le calme. وقيداني شبعان إمي ساقين المزين ناضي عنك ولا الاثنين ذكين ولا الاثنين السين ميك أورغانيزيني مسني ولكن ce genre de manifestation ce genre de marche أديليت زدقيت bien sûr et nous connaissons la Guinée en tant que Taïwan on va donner tous les moyens nécessaires ولكن تسوي حنا كم تجين هذا عديت بلا طراد هذا عديت بلا أجور وكانوا الاثنين غاديين أمس سن ترى قيمة أين عندنا لا جينيراليزاسيون غينيان دو تمازيغت يحسب ربي نكون داش الدنيا تمازيغت il est consacré dans la constitution comme langue nationale et officielle باش طلب يخرج لنا يمضبر لنا يحكم لنا ولكن ولا نتاث ادفك اكو لي مويان يوكن تسنرني دونك قد فك لي مويان يوكن تسنرني يوكن تيلي دغناك توثليث كم توثلين انا كم تعرفت انا كم فرنسيس كاينين يستقداش كاين لي زادمينستراسيون نا غارفازينينا بيان سور كاينين غتفكر ثغرين اكو اني يمزداغ غادينا نوقفوا مي غادينا غير يمزداغ كل الجزائر سمثا يوكنوا لهاد النكلي دغناك nous avons un rôle important pour promouvoir justement la culture et la langue amazigh, que ce soit sur le plan culturel, que ce soit sur le plan artistique, que ce soit sur le plan linguistique. Bien sûr, les moyens يوكلنا غنستنرنيها وكاينين يحسب يا ربي ما ثدوك لي وين ما غي مسنوين لي لينغويست etc. nous avons un effort considérable يوكن تمازيغ التيلين توثليث ام توثلين نظن إثيكلية غينيا دون الكادر اف توثليثينا طونك ديما زيغان هي غينيا عدد ستلويث قلا هنا انشتا غينيا نكون نزرا السنة فغد الصلغيض اسا كنت نفي غير بلا نستدرم لا غنرز لا غنرقم ثلا كان يوث باللي تقبايلي تاكي ديماتنا ما ولاش تقبايليث ولاش اولي ورداكيا ما ظلم استغفر الله مقمع الحمد لله. دونك الزول في اللون اني نيسان ميرسام قرانت هي المزين طمناطاكينا قفو يدي فغان سوفريز نتا لويس اكنت فك الناس ساقي الحير نسن افاينا كي تدي تشيلينا في ثلاثنا في ثناصليثنا في تمازيغت فغند شبحن طمنا تقفو شبحني ما نسن اشكو تناصليث نسن تجديث نسن تقبايلي تيجي طفن وثان ميرتنون غاتاكرا تيكلياكي غتين يفوكن سكران ووالن يتفكان ويداك يهكان نا غيقدشن يدي تيكلياكا سلاف نفريق نطيوانتن وقبو عندها سارمن داك نتوثلايت نتمازيغ تيمنا يطفن ننتقيس غار يمال وهذا تيلي تنصا غير بدا ديك لاكولا تيري